السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض شوربة العدس. الجو بصراحة يستحق شوربة العدس. انا هنا جبت العدس غسلته كويس قوي، العدس الاصفر، ونزلت النشا اللي فيه كلها، وقطعت 3 طماطميات كبار كده، وبصلتين كبار، واربع جزرات قطعتهم طرنشات عشان يستووا. هبتدي احطهم على العدس واخليه بقى يغلي مع بعضه، واحط 3 فصوص توم ومرقة دجاج واحدة مكعب، وهحط عليها معلقة كمون اول ما تغلي او موطية علشان ما يتحرقش معي. هنا نزلت التوم اهو، وهسيبها مع نفسها بقى تعيش، واوريكوا شكلها بعد ما بيتسلق بيبقى عامل ازاي. خلي بالكوا هي دلوقتي في الجو ده مفيدة جدا وبتدفي جدا جدا، والمفروض اصلا تتعمل مع اي وجبة. هنا دخلت في السوا خلاص، انا موطية عليها. كشفت طبعا على الجزر، شفته استوى خلاص فطفيت عليها. هبتدي بقى المرحلة التانية، اجيب الشعرية واحمرها في حتة زبدة ومعلقة زيت، واخليها على جنب، وبعد كده هنشوف الخطوات مع بعضينا. انا ما بكترش الدهون يا جماعة، علشان انا ما بحبش الدهون كتير. حمرت الشعرية، هجيب بقى خلاص، انا سبت العدس يهدى. عندك خلاطة تعمليها في الخلاط، عندك محضر هتعمليه بالمحضر، الحاجة اللي عندك هتستخدميها. انا هعمله بالمحضر. اخليه طبعا يفك من بعضه كده، ونحط عليه بقى بقية المكونات. هو صراحة اسهل حاجة المحضر عن الخلاط كمان، بس لو مش عندك مش هنغلب يعني. كان زمان بيعملوه في المصفى، انا كنت بشوفهم بيعملوه بالمصفى، كانش فيه محضرات بقى ولا حاجات من دي. انا هنا اهو هرسته خالص. هبتدي بقى احط الشعرية، انزل بالشعرية. مش عايزة اقول لكم ريحته جنان جنان. حطيت الشعرية اهي وهي سخنة. طبعا انا مش هولع عليه تاني. الشعرية هتستوي مجرد ما هتنزل هتستوي، مش يعني مش محتاجة انها تتحط على النار تاني. هقلب كويس، وابتدي اجيب فصين توم مهروسين، وعليهم شوية كزبرة، اعمل لها طشة تحفة عليها من فوق. طبعا دي لزوم الريحة الجميلة والطعم اللذيذ، انا مش عايزة اقول لكم ريحتها قلبت الدنيا. هنزل بقى الطشة عليها، واغرف واوريكم شكله عامل ازاي. ده بعد ما خلص اهو، طعمه جنين. لو الوصفة سهلة وبسيطة واول مرة ليكم عندي في القناة، ما تنسوش تفعلوا زر الجرس وتدوسوا على اشتراك ولايك، وادعولي دايما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.